السلام عليكم شباب الطيب، شلونكم؟ شو اخباركم حبايب قلبي؟ اذا تحبون تسوون نفس هاي الصورة اللي هسه حاليا ترند بالتيك توك، راح اعلمكم وياي اول باول. هسه تشوفون هاي صورتي، شوف شلون حولاها. نجي هنا ندخل على ChatGPT، نضغط عليه. طبعا هذا ChatGPT تلقونه بسوق بلاي، تضغط على سوق بلاي، تكتب ChatGPT يطلع لك. هذا يطلع لك اول واحد هنا. طلب هو من عند تحديث، حثه بس دقائق نطلع راح ينزل عندي. هسه ندخل على التطبيق. طبعا هنا شوف تختار يقول لك اسألني، فهاي راح اخليكم اياه. هذا بالبداية تنزل صورتك تريد انت تسويها، مثلا هاي الصورة عندي انا، هاي الصورة تختارها انت. شوف ان الصورة تكون واضحة. طبعا شوفون انا اختار الصورة هاي، وهذا النص راح اخلي لكم اياه جواب التعليقات او التعليق، تنسخه وتخليه بالجو الصورة وتنطيه، تنتظر دقائق او ثواني يعد على ما يعد الصورة يسويها تصميم. شوف يقول لك جار التفكير. طبعا شوف هاي الصورة راح احوليها، شوفوا احوليها غير شكل. طبعا هسه تشوفون هنا انا هاي الصورة شوفوا شلون دقيقة وحلوة 4K، ويعني نظامه كلش حلو. شلون صورة كريستيانو وميسي اكو صور لهم هنا. هسه جاي يعالج بالصور. انا ما راح اقدمه ولا قطعة، لان شوفون هنا لمدة 30 35 ثانية. شوفون هنا طاني تم انشاء الصورة. خلينا نترجم هذا النص. يقول لي طبعا عنده انشاء صورة بزاوية عالية مقاربة لغاية الوجه. يقول لك التركيز على نقطة الرأس أبيض وأسود. هنا الصورة شلون التقطينها بعد 35، جودة 4K 4HD، يجب أن تكون فخمة. الناس يشوفون هنا هذا النص، هنا راح نشيل الصورة. شوف عباي قلبي، شوف طلعت هاي الصورة. طبعا اي صورة ببالك انت تريد تسويها، هنا شوف هنا صورة اولاد هنا، اي صورة ببالك تريد تسويها.